السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بالصحيحه والهنا يا ربي ان شاء الله. المهم البنات، انا خرجت لواحد المحل ديال الاثواب في مدينة مكناسه. البنات، خليكم مع هذا الفيديو حتى الاخر وغتشوفوا الاثمنه ديال الاثواب. بصراحة الاثواب رائعة وخفيفة ديال الصيف البنات ورخاصين، بصراحة شي اثمنه رخاصين رخاصين البنات، والله العظيم الا عشان نقول لكم. والاثواب ما شاء الله زعما رائعه. خليكم البنات، غادي نهضر لكم على الثمن وراه حاطه حتى هادو الاثمنه، زعما كاين راه باين كل ثوب شحال الثمن ديالو. كاينين هنا البنات الجلالب، هذا الثوب ديال الجلالب. كاينين، غنوريكم الثوب ديال الكساوي، غادي نوريكم الثوب ديال العباية ديال بحال هذوك اللي كيلبسوهم في ديال الصلاة، دوك الجلالب ديال الصلاه. المهم البنات، خليكم معايا حتى الاخر، هذا الفيديو راه زوين زوين بزاف. وبصراحة باش تعرفوا على هذا المحل، هذا المحل جاي البنات في كولباطا. المهم شي كيقولوا كولباطا ولا حدا الانوار. اللي كيعرفوا مدينة مكناس غادي يعرفوا هذا المحل فين جا. كما تعرفوا البنات، هذا الثوب ديال الجلالب مزوق، وكاينين الاثواب ال simple، اللي ما كيبغيش ثوب مزوق كاينين ال simple. الاثواب البنات بصراحة خفاف وباردين ورطب، انما مخيرين في هذا الصيف، بصراحة الله مخيرين. كما تعرفوا دابا هاد الحرارة الواحد يدير شي جليليبه تكون خفيفه. كاينين الثواب الرخاصة البنات، كما داك الثوب اللي انا خديته في الاول اللي وريت معكم. هذاك الثوب البنات رخيص بزاف، داير 14 المية البنات، 70 درهم باش خديته ب70 درهم. انا بغيت نخيطو غير بحال هكا، شي خريجة ديال السويقه، شي خريجة للحانوت، خريجة غير هكا غادا تسخري شي بلايصه دغيا دغيا. المهم البنات، كما تشوفوا هاد الكوبويات هذا هو الثمن ديالهم. هادو البنات اللي بغى يفصل الثوب راه كيفصلوا. بصراحة الاثواب البنات مخيرين واللوان انا اللي حمقوني البنات في هاد الثواب هما شتي اللوينات، واحد كيحنتك في الاخر، والله العظيم الا ثوب اللوان يا ربي عفوا، اللوان لون كيحنتك في اللون. بصراحة الالوان زوينة والاثواب باردين البنات كما قلت لكم. تشوفوا يا البنات هنايا راه كل هدف بالثمن ديالو، معلقين له الثمن ديالو حداه كل ثوب. هادو شوية البنات كيكونوا سخانين، هادوك اللي المهم بحال شكل زالوغا شوية سخانين هادو. كما تعرفوا البنات كاع الحاجة اللي فيها النيلو في هذا الصيف ما خصش الواحد يلبسها في هذه الحرارة. ديما الواحد يلبس اما خيط اما الخيط اما ثوب اما مهم، هما اللي كيكونوا زوينين في هذه الحرارة. انا بعدا النيلو كاع الحاجة اللي فيها النيلو كنهرب منها. هذا البنات هو جليلبات اولا هادوك كما قلت لكم جليلبات ديال الصلاة. كاين اللي كيديرها جلابه الصلاة، كاين اللي كيديرها كساوي، كساوي حتى هما كيجيو بهاد اللون زوينين، كسيوات ديال الخروج. هانتوما البنات انا كنوريكم الثمن كل ثوب والثمن ديالو بشحال. وخليكم معايا البنات حتى الاخير، راه باقي غادي نوريكم الاثواب بصراحة اللي فنين ورائعين ما شاء الله. هادو البنات ديال نيت جلالب، هاد الاثواب ديال الجليلبات حتى هادو البنات زوينين بارد بصراحة وخفيف. شي خيطه هكا يخيطوا الواحد هكا بشي راندا ولا شي خياطة خفيفة هكا بالسفيفه كتكون زويونه البنات. هذا البنات حتى هو هذا اللون زويون. وخليكم معايا البنات. المهم البنات، هاد الاثواب ديال الكريب، هاد الكريب زوينة البنات، خصوصا اللي كيخيطوا بالراندا، كيجي رائع بصراحة الله. هذا البنات راه مخدر بصراحه، غير الكاميرا ما عطاتوش حقه. وهذا بحال الشكل ديال ال pistache، ولكن في الكاميرا ما كيبانش هو هذاك. كما شفتوا البنات، خير الله موجود بصراحة الله، وكاين الثوب الغالي وكاين الثوب الرخيص، كل واحد كيشري على قد جهده بصراحة الله. كاين الثوب ديال البيجامات، ديال كما قلت لكم دوك الجليلبات ديال الصلاة، ديال الكساوي اللي كيديروا البنات هكا للخروج. بصراحة كل شيء موجود عنده، والاثواب وصراحة زوينة بزاف. المهم البنات، كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يعجبكم، وما تبخلوش على اختكم بواحد ال like وشي تعليق يكون زوين. واللي بغات تجي لمدينة مكناس مرحبا بها ونديها لهذا المحل. هذا الثوب البنات ديال القفطان. المهم نخليكم على خير ونقول لكم بسلامه عليكم الى الفيديو.